عم ترد علي، please فيك تسمعني شوي؟ ما قدرت، ما كان بإيدي. انت شفت وسمعت كل شيء، عم يمسكني بالايد اللي بتوجعني، please فهمني. لانك جبانه، مانك قدرانه لا تدافعي لا عن حالك ولا عن ابنك. لو كنتي عن جد بدك تطلعي من هي الحياة ومن القصر كنت عرفتي كيف تضغطي عليه مثل ما عم يضغط عليكي، بس انت رجل لورا ورجل لقدام وبعمرك ما حتعرفي تاخدي قرار. يا جاد انا بشو بقدر اضغط عليه؟ بشو؟ وافترض تركته وفليت وطلقت، نحن شو رح نعمل؟ شو رح يصير فيي وفيك؟ وين بدنا نروح من حكي الناس والإعلام؟ اللي بيحب ما بيفكر وبيشغل باله بهذا الشيء، بس على ما يبدو أنت مرتبة قائمة أولويات فوق هذا الحب، وأنا ما برضى أكون بآخر هاي القائمة. مش مزبوط، مش مزبوط جاد، أنت بتعرف قد إيه أنا بحبك وأنت منك آخر حدا بأولوياتي، بس أنا ماني قادرة أعمل شيء هلأ. ليه عم بتشك بحبي لإلك بدل ما توقف حدي وتتفهمني؟ الحب اللي ما بيقدر يحارب الدنيا ما اسمه حب. جاد أنا ضايعة، أنا محتارة، ما عم بعرف شو بدي أعمل، قلبي بيقول لي شيء وعقلي بيقول لي شيء، بس فهمني فهمني. جونيور بالدق بيقشطني ابني. هو قال لك اختاري بعقلك وأنا قلت لك اختاري بقلبك، والظاهر إنك اخترتي إنك تبقي تحت جناحه وظلمه واستهانته فيكي، وأنا وصلني الجواب بيان. مش مزبوط جاد، جاد.